في ناس كده تيجي تقول لك ايه رايك يا ابو حميد في الطوابع الاتش بي الام 130 اي؟ طب هي الافضل ولا الطوابع الكانون الام اف 3010 هي الافضل؟ طب لو قدامنا الطوابعتين دول ومحتار ما بينهم، فهتفضل لي انهي فيهم او هترشح لي انهي فيهم؟ فانا حابب اوضح لك ان في حلقه النهارده هنعرف مع بعض بمواصفاتهم وكمان بمميزاتهم، وكمان هوضح لك انهي طوابع افضل من الثانيه، لكن بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقه النهارده هنعرف مع بعض ايه الفرق ما بين الطوابع الكانون ام اف 3010 والطوابع الاتش بي ال 130 اي، وكمان هنعرف مع بعض بمواصفاتهم ومميزاتهم. ولو قدامك الطوابعتين دول وثمنهم قريب جدا من بعض او يعتبروا نفس الثمن، فهتختار انهي فيهم. وان شاء الله الحلقه تنال العجب. واول فقره هنبدا بيها وهي فقره مواصفات الطوابعتين. مبدئيا كده الطوابعتين طابعة ليزر بيشتغلوا بنظام الحبر البودرة مش الحبر السائل، والطابعتين بيطبعوا بينسخوا او بيطبعوا ويصوروا بالابيض والاسود فقط، والطابعتين متعددين الاستخدام والوظائف. يعني الكلام ده يعني طابعات 3 في 1. يعني 3 في 1 يعني 3 اجهزه او 3 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. سرعه الطباعه والنسخ في الطوابع الام اف 3010 18 ورقه في الدقيقه، وسرعه الطباعه والنسخ في الطوابع ال 130 اي 22 ورقه في الدقيقه. يوجد في الطوابع الام اف 3010 خرطوشه حبر تكفي الى ما يقارب 700 ورقه، وال 700 ورقه دول بسبب ان خرطوش الحبر المرفقه مع الطوابع لاول مره بتبقى خرطوشه حبر ستار او خرطوشه حبر تجربه، او بيطلقوا عليها خرطوشه حبر بدل استخدام. وبعد ما مقدار الحبر ينفذ او يخلص بداخل خرطوش الحبر، بتضطر انك تشتري خرطوش الحبر جديده بتكفي معاك الى ما يقارب 1600 ورقه. ورقم خرطوش الحبر المطابقه للطوابع الام اف 3010 هي 725. ويوجد في الطوابع ال 130 اي خرطوشه حبر تكفي الى ما يقارب 700 ورقه، وال 700 ورقه دول بسبب ان خرطوش الحبر اللي بتيجي مع الطابع لاول مره بتبقى خرطوش حبر ستار او خرطوش الحبر تجربه، او بيطلقوا عليها خرطوش الحبر بدل استخدام. وبعد ما مقدار الحبر ينفذ او يخلص بداخل خرطوش الحبر، بتضطر انك تشتري خرطوش الحبر جديده بتكفي معاك الى ما يقارب 1600 ورقه. ورقم خرطوش الحبر المطابقه للطوابع ال 130 اي هي 17 اي. ويوجد اعلى خرطوش الحبر قطعه اسمها وحده اسطوانه الحبر او وحده الدرام، والقطعه دي بتتغير كل 12000 ورقه. دقه الطباعه في الطوابع الام اف 3010 600 في 400 نقطة على البوصة، لكن جودة الطباعة تصل ل 1200 في 600 نقطة على البوصة، وده من خلال استخدامك لخاصية التحسين التلقائي للصور. ودقة الطباعة في الطوابع ال 130 اي 600 في 600 نقطة على البوصة، لكن جودة الطباعة تصل ل 1200 في 1200 نقطة على البوصة. لكن دقة نسخ أو تصوير المسندات في الطوابع الام اف 3010 600 في 600 نقطة على البوصة، لكن دقة نسخ أو تصوير المسندات في الطوابع ال 130 اي 600 في 600 نقطة على البوصة. ودقة المسح الضوئي او دقه الاسكانر في الطوابع الام اف 3010 600 في 600 نقطه على البوصه، لكن مع استخدامك للخاصيه المحسنه للمسح الضوئي تصل الى 9600 في 9600 نقطه على البوصه. ودقه المسح الضوئي او دقه الاسكانر في الطوابع ال 130 اي 600 في 600 نقطه على البوصه، لكن اعلى جوده للمسح الضوئي تصل الى 1200 في 1200 نقطه على البوصه. يوجد في الطوابع الام اف 3010 والطوابع ال 130 اي درج ورق في اسفل الطوابع يكفي الى اضافه ما يقارب 150 ورقه. يوجد في الطوابع الام اف 3010 شاشه ليد مكونه من رقم 1، والشاشه دي هتسهل لك انك تزود عدد نسخ او عدد تصوير المسندات لاقصى عدد 9 نسخ، وكمان تغميق وتفتيح كثافه النسخ، وكمان تصغير وتكبير معدل النسخ. ويوجد في الطوابع ال 130 اي شاشه ايكون ليد، والشاشه دي هتسهل لك انك تزود عدد نسخ المسندات او عدد تصوير المسندات لاقصى عدد 99 نسخه، وكمان تغميق وتفتيح كثافه النسخ، وكمان تكبير وتصغير معدل النسخ. ويوجد في الطوابع الام اف 3010 والطوابع ال 130 اي مدخل لكابل يو اس بي الواصل بين الطبعه والكمبيوتر او الطبعه واللابتوب. الطابعتين مدعمين لجميع اصدارات الويندوز، وكمان مدعمين لجميع اصدارات الماك، والطابعتين عليهم ضمان سنه واحده من تاريخ الشراء. وبكده انتهينا مع بعض من فقره مواصفات الطابعتين، ودلوقتي عايزين نعرف مع بعض ايه هي المميزات اللي بتميز كل طابعه عن الثانيه. واول ميزه معانا ان الطابعه ال 130 اي فيها شاشه اكبر واسهل من الشاشه الموجوده في الطابعه الام اف 3010. وتاني ميزه معانا ان حجم الذاكره الموجود في الطابعه ال 130 اي هي 128 ميجا، وهي تعتبر اكبر من حجم الذاكره الموجود في الطابعه الام اف 3010 وهي حجمها 64 ميجا. وثالث ميزه معانا ان سرعه الطباعه والنسخ في الطابعه ال 130 اي 22 ورقه في الدقيقه، وهي تعتبر افضل من الطابعه الام اف 3010 اللي بتبقى سرعتها 18 ورقه في الدقيقه. ورابع ميزه معانا ان دقه الطباعه والنسخ في الطابعتين متقاربين جدا، لكن دقه المسح الضوئي او دقه الاسكانر في الطابعه الام اف 3010 تصل الى
9600 في 9600 نقطة على البوصة، وده من خلال استخدامك للخاصية المحسنة للماسح الضوئي، وهي تعتبر أفضل من جودة الماسح الضوئي اللي موجود في الطابع ال 130E اللي بيصل فيه جودة الماسح الضوئي إلى 1200 في 1200 نقطة على البوصة. ودلوقتي عرفنا مع بعض عن كل ميزة موجودة في الطابعة. طب إيه هي الوظائف اللي مش موجودة في الطابعتين عشان لو قررت إني أشتري أي طبعة فيهم أبقى عارف إن الوظيفة دي مش متاحة فيهم؟ أول وظيفة مش متاحة فيهم خاصية الطباعة والنسخ بالألوان. تاني وظيفة مش متاحة فيهم خاصية الطباعة والنسخ على الوجهين أوتوماتيك. وتالت وظيفة مش متاحة فيهم جهاز ال EDF. ورابع وظيفة مش متاحة فيهم وهو جهاز الفك. وخامس وظيفة مش متاحة فيهم خاصية الطباعة من خلال الراوتر الواي فاي. فالوظيفة دي متاحة فقط في الطابع ال HP ال M130NW وليس الطابع ال HP ال M130E. ولازم تبقى عارف ان معدل الاستخدام الشهري على الطابع ال MF 3010 8000 ورقة كحد اقصى، ومعدل الاستخدام الشهري على الطابع ال 130E 10000 ورقة كحد اقصى. يعني لو مجموع استخدامك الشهري على الطابعة اذا كان طباعة او تصوير او سكانر اكتر من معدل الاستخدام الشهري على الطابعة، فانا انصحك انك تشتري طابع اعلى منه. ودلوقتي وصلنا للسؤال المهم، لو قدامك الطابعتين دول وثمنهم قريب جدا من بعض او لاحظت انهم نفس الثمن، فهتفضل انهي فيهم او هتختار انهي فيهم؟ حابب اوضح لك ان الطابع ال MF 3010 بتنتج او بتصنع من عام 2011 تقريبا حتى يومنا هذا، يعني التكنولوجيا قديمه شويه او ما اتطورتش في اي حاجه نهائي. لكن الطوابع ال 130E بتنتج او بنصنع منذ عام 2020 تقريبا بالتكنولوجيا جديده، والفرق ما بينهم 9 سنين تقريبا. يعني الطوابع ال MF 3010 ميكانيكا قويه جدا، وغير ان خرطوش الحبر مشهوره جدا. ولو بتفكر انك تعمل اعاده تعبئه لخرطوش الحبر فخرطوش الحبر هتستحمل معاك. لكن الطوابع ال 130E الميكانيكا الخاصه بالطوابع مش قويه زي الكانون. يعني ملخص المقارنه، الطوابع الكانون MF 3010 قويه جدا في الميكانيكا، والطوابع ال HP ال M130E افضل في التكنولوجيا والتطوير. بس يا سيدي، وبكده عرفنا مع بعض ايه الفرق او الاختلاف ما بين الطوابع الكانون MF 3010 والطوابع ال HP ال M130E، وكمان عرفنا مع بعض بمواصفاتهم ومميزاتهم. ولو قدامك الطوابعتين دول هتختار انهي فيهم؟ اتمنى ان حلقه النهارده نالت اعجابكم، اتمنى الموضوع يكون نال اعجابكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طبعا الكانون. كان معاكم احمد السامي، قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.